لو أن عبدا أتى بالصالحات غدا وود كل نبي مرسل وولي وصام ما صام وصام ما صام صواما بلا ضجر وقام ما قام قواما بلا ملل وحج ما حج من فرض ومن سنن وطاف ما طاف حاف غير منتعل وطار في الجو لا يأوي إلى أحد وغاص في البحر مأمونا من البلل يكسو اليتامى من الديباج كلهم ويطعم الجائعين البر بالعسل وعاش في الناس آلافا مؤلفة عار من الذنب معصوما من الزلل ما كان في الحشر عند الله منتفعا إلا بحب أبيه.